للمواطنين التوانسة والمشاهدين الكرام اللي تابعوا في الحوار الوطني هنا وهناك، نقول لهم انه سي عبد الكريم الزبيدي اللي كان وزير دفاع قبل فترة اعتذر عن الترشح لرئاسة الحكومة ورفض ذلك، وكانت الجهة التي رفضت هذا الموضوع واعترضت على هذا الترشح رئاسة الجمهورية تحديدا، او تحفظت، على الاقل نقول تحفظت على وجود هذا الاسم ضمن المرشحين، كانت رئاسة الجمهوريه. فقط كي تجينا اخبار من هذا القبيل خلينا نقولوها للسادة المشاهدين، من بعد نطرحوها للسؤال سي البشير. تفضل نرجعوا سي. والله عندي كلمة نحب نقولها وما نحبش نقولها نحطها على قلبي. الحمد لله كي كلم لحيته بيديه، لانه السيد عبد الكريم الزبيدي لقيناه في منظومة كمال طيف وقت اللي هو وزير دفاع. زاد زيد يعني كي كرم لحيته بيده احسن قبل ما نفضحوه نحن ونتكلموا انه داخل في المنظومة بتاع كمال طيب. بلاد ميكي، بلاد تاع ديكي، بلاد كلش فوق كلش فاهم فابريكي. بلاد ميكي قالوها الناس تاع بكري، الناس اللي كانت تكوي ليه الكتكم ليه الكتنية، الكرسي كان ملكي اللي والع عليه متكية، شعلوها بالبريكي بلاد كاملة عادت تبكي. بلاد ميكي، بلاد تاع ديكي، بلاد كلش فوق كلش فاهم فابريكي، بلاد اللي ما فيهاش مشاكل مش بلاد واحنا الحمد لله. بلاد ميكي، بلاد تاع ديكي، بلاد كلش فوق كلش فاهم فابريكي، بلاد اللي ما فيهاش مشاكل مش بلاد واحنا الحمد لله.